حزن احنا رغم اعلان فرحنا على استبعاد الشباب الا ان حزينين جدا. نعم والحزن هذا يمثل شيله ابراهيم فينا من الحزن ما الله به عليم. اقسم بالله اقسم بالله حزينين حزينين. نعم احسنت شيوخ القناه. هذه الفقرة الحقيقية يا إخوان التي أبهرت الجمهور وأبهرت المتسابقين على حقيقتهم، ونحن الوحيدون الذين نشكر الذين على حق مثل أبو سلطان. نعم. وأبو كاتم. نعم. وأبو عبد الله. أما المتسابقين فلا شكر لهم. الحزن خيم في الصدور المعاليل من عقب فرق اللي نحب ونوده. أما المفارق بيد العزم والحيل عند الوداع اللي حصل فيه صدى. حل الفراق وشاعته